من متابعة حضرتك للدوري الإماراتي بشكل عام واللاعب الإماراتي، مين كان النجم هذا الموسم؟ والله أنا شايف إن إسماعيل مطر في الإمارات مش الموسم ده بس. يعني لعيب حتى بعد ما وصل سنه بعد ما كبر في سنه، لعيب مهاري ولعيب بيقدر. احنا دايما كجمهور كرة بنحب اللعيب اللي هو كورته جميله، يعني ما بنحبش اللعيب اللي هو بدني قوي او اللي هو اللعب الممتع. اللاعب الممتع. بنحب اللاعب اللي بيعمل حاجات تمتع للجمهور يعني. فانا شايف ان اسماعيل مطر من امهر اللعيبه في تاريخ الامارات، وانا شايف انه مش الافضل بس الموسم ده. انا شايف ان هو يعني كان عموري فتره يعني وصل لمرحله كده، بس السنه دي ما شاركش كتير. ف يعني لو هجاوب على سؤال حضرتك مين افضل لاعب، فانا شايف اسماعيل مطر يعني. هننتقل